الشباك شوفي. دقيقة، لك انت شو جابك لهون؟ صاير شي بالضيعة؟ صباح الخير. ولك فهميني شو صاير؟ ما صاير شيء، اشتقت لك وجيت اشوفك. شو؟ شو؟ اي والله. وكيف خلوكي اهلك؟ حب يعرف. ولك فهميني شو القصة؟ سعاد وقعت من على الدرج وتكسرت تكسير. وعودي؟ وعودي انا قلت له لبيي بدي نام عندها، قام وافق، قلت لحالي بدل ما انام عندها بجيب شوفك. العام على هالقصة، وبركي دروا اهلك. انا اتفقت مع سعاد امبارحة، بعدين هيك يا بتلاقي لي وانا قاطعة كل هالمسافة تشوفك. معقولة انت ولك عامر؟ صبية حلوة قاطعة كل هالمسافة مشان تيجي تشوفك وتستقبلها هيك؟ لا مو حلوة منك منوب. لك يسعد لي صباح الغزلان. انا جواد. أشوف انا ما حكينا شيء، عم نرطب الجو. تعي تشوف. والله طلعت مالك سهل منوب يا رفيقي. قلت لك بس اللقمة. ولا بقى في بس اللقمة. شوي شوي. تشربي لك نتفة مي؟ قدوس. يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب، تفضل. كيفك عمي؟ كيف صرت؟ إن شاء الله أحسن. إن شاء الله عم نزورك بمرض يا رب. والله يا أختي أبعرف كيف صارت المدارس عندنا، تقولي حظيرة بقر مو هيك يا أخي. أي والله أمر الله يا خيي. بالله كيف معادل؟ إن شاء الله منيحة. والله كان بدها تيجي معي، بس ما عاد صبي طلع من نزي صعب عليها. أي ليه؟ كنت شو ما تقول؟ بالله معادل زينة الصبايا. يا ستي كتر خيرك. بالله ما أحكي إلا الحق. يا عمي وين نرمي؟ والله نزلت تجيب لي عصير. نرمين؟ ليش نرمين هون؟ بالله ما شفتها. ايه انت كنتي عند الممرضين. ايوه اها، معقول ما لمحيتها عيني لانه بتطول شي عمي. والله ابعرف لانه من نتفي راحت. طيب رح انزل شوف ابو خليل تحت تتكون اجيت. ايه ايه هي ايه. الحمد لله يا ربي، الحمد لله انقضت على خير. والله لولا شوي كان اخترب بيتك، بس الله ابد يضرك. الحمد لله يا ربي، بالله ما رح انسالك هالمعروف كل عمري. ولك منين بدي مشقك؟ كلك مطحبشة. خطيتها يا امي خطيتها، كل الليل ما تعني وتتوجع، وهنا ما بعرف شو بسوي، بنام ولا بضل قاعدة جنبها. شحارة. ونزلت لعند بالعز بهالليل، قلت يعني بركي محتاج شيء، لقيته نايم، بس الشرطي كان سهران، سألته عنه قال لي منيح. عودي اطمنت ورجعت لعند سعاد. واليوم كيفها؟ لا وين اليوم أحسن. لازم نروح لعندها مرة ثانية. ولا شو؟ ما في داعي يا أمي، ما في داعي، وبعدين خلص أنا رحت ونمت عندها. عيب بيحكوا علينا. وشو بدهم يقولوا يعني؟ اللي عملناه ما حدا عمله، في حدا بكل الضيعة بعد بنته تنام عندها غير أبو عادل أحلى شب بهالضيعة. ولك وأحلى صبي كمان. دوبي. نعم بيي. قومي اعملي لنا كاس زوفا، قومي. حاضر. ويلي أنا، ويلي. أهلا أهلا خيتي أم عادل، تفضلي. أهلا أهلا عيني، كيفك؟ الله يسلمك يا رب يخليك. وين سعاد؟ بدي اشوفها. هي كلها جوا، تفضلي الباب بيتك. زي تفضلي. وسهلا. أهلا وسهلا فيك. أهلا خالتي أم عادل. أهلا عيني، أهلا. تفضلي قعدي، لشو واقفة؟ فيني بيت قايم قاعد. بتي بدي أسألك سؤال. تفضلي. نرمين نامت عندك بالمشفى؟ شو حالك؟ قليلة نامت عندي؟ لا والله يا خيتي ما نامت عندها، اجيت اول يوم ساعة وبعدها بيوم اجت لشي ساعة كمان وراحت وما شفتها ابدا. يعني ما نامت بالمشفى؟ لا والله ما نامت عندها يا خيتي، انا ضليت عندها 3 ايام وكل يوم نام عندها. بس لشو ما تسألي؟ قالت لك إنه كانت نايمة عندها، ما هيك؟ لك معادل، معادل شوفي، لك معادل حكيني شوفي، لك وقفي لك، لك والله وقعتي لي قلبي بالأرض، قولي لي شوفي، ولك شوفي. يا ربي دخيلك شو هذا؟ قايلي لأهلها إنها كانت نايمة عندك، ما هيك؟ العموم بدها تكون نايمة هالمجنونة. مرحبا أمي. أمي يعطيك العافية. أهلا. أمي شو حالك؟ زعلانة مني؟ فوتي على قرايتك. بالله بالله شوفي زعلانة؟ بقول لك فوتي على قرايتك. طيب حاضر. لك شو طيب يا امي؟ متنا من الجوع. بدك تاكلي؟ بدك تاكلي يا قليلة الترباية؟ أنا بطعميك، أنا بطعميك السمنة هون. يا أمي، يا أمي افتحي، يا أمي ليش ما تضربيها يا أمي؟ الله يخليكي يا أمي. قعدي قعدي. شو هادي؟ ما قلك شو هادي؟ وين نمت الجمعة الماضية؟ ما قلك وين نمتي؟ فضحتينا ولك، فضحتينا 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 بالضيعة بالضيعة. الله لا يوفقك، الله يخصفه لعمرك، الله يخصفه لعمرك. والله بيك تيذبحك، والله تيموتك هالمرة. ولك رح تموتي يا فاجرة، رح تموتي، رح تموتي، والله رح تموتي، رح تموتي. ويلي أنا، ويلي فضحتينا فضحتينا. الله يفضحك، الله لا يوفقك. فوق عليك ولك، فوق عليك ولك، فوق فوق عليك، فوق عليك ولك، فوق عليك، فوق على البطن اللي جابك، فوق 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 فوق. بوس ايدك يا امي، بوس ايدك سامحيني. بوعدك بوعدك انا ابقى عيدة، واذا عدتها لبقى تسامحيني. بوس ايدك يا امي، بوس ايدك. انا ندمانة، لا تقولي لبيي، الله يخليك. اضربيني اضربيني يا امي، ولك اضربيني اضربيني اضربيني، اذبحيني، اعملي فيني شو ما بدك، بس لا تقولي لبيي، الله يخليك. يا امي الله يخليك سامحيها بس هالمرة، والله إذا عرف بيي ليقصف لها العمرة. ولك مسافرة على الشام ونايمة هونيك. بالله ما نمت، سهرت كل الليل. يا امي الله يوفقك تسامحيها، قرب يجي بيي. أبسامحها بعمري ما يني مسامحتك. الله لا يوفقك لا دنيا ولا آخرة. لا تدعي علي يا أمي حرام. الله لا يوفقها، وطت راسنا. والله العظيم يا أمي أنا أشرف من الشرف. أنا رحت على الشام من كثر ما كان ضايق خلقي، وقلت بجيب لك دواء لوجع ظهرك. وسمعتك يا يا أمي يا أمي، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك يا أمي، الله لا يوفقك يا أمي. بحب شوفك زعلانة يا أمي. يا أمي. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.